اي والله. وهي قصتي من طقطال. السلام عليكم. رحمة، في عالم تحكم بهالسرعة؟ يعني لو ما الله بعت لك هذا الشاب اللي اسمه خليل والله قدر ولطف كانوا عدموك؟ اي والله يا مختار. الله يرحمك يا خليل ويجعل مسواك الجنة. الله يرحمه. يا عمي انت وين عايش هلا؟ هون. شو هون؟ هيك بالبرية؟ اي والله يا مختار. اسمع عمي، انا بيتي مفتوح لإلك ايمتى ما بدك. الله يديم عزك واصلك، ما بتقصر مختار. بس انا زلمة ملاحة ورقبتي مطلوبة من الفرنساوي، ما بدي اعمل لك مشاكل. الله يفرج عمي. الله كريم. قديش صار لك ما اكل طبخ؟ ايه عمر والله يا مختار، زمان والله. ليش عم تسأل؟ لكن قوم معي قوم. اختك ام دياب عاملة مجدرة ملوكية، اوعى تكون ما بتحبها. بيقول لك المثل المجدرة اكلة مقدرة، ايه مين ما بيحب المجدرة؟ رح امنك على سر مختار، اطيب اكلة عند مني المجدرة. لكن حظك حلو، امشي معي امشي. اسمع مختار، انا ما بدي اعمل لك عي ومشاكل، الله يستر على عربك. لك شو عم تحكي انت؟ انت فايت على دمر ومع ابو دياب، تعرف شو يعني هالحكي؟ يعني يسترجي ابن مرة هو بناحيتك. الله محيي اصلك، ما حكينا شيء. والله المجدرة ما بتتفوت. شرف سيد راسي شرف. خذوا طريق. تفضل عمي عبود، تفضل. يلا يلا. تفضل. عن اذنك شوي اخي عبود. خذ راحتك عمي، خذ راحتك. السلام عليكم. وعليكم السلام ابو دياب. شو؟ لسه ما خلصت المجدرة؟ العدس على النار، ما بقى الا يستوي، وهي عم نعمل السلطة. اعملوا حسابكم، اجا معي ضيف على الغداء. ميت اهلا وسهلا. يا مو، مين هذا الضيف؟ وانا شو بيعرفني؟ التهي بحالك، قيمي هدول لهون ونطلع على المطبخ، قوام، شوفي لي العدسات صاروا لما لا. طيب. الحمد لله دايم يا عم. شبك عبود؟ ما أكلت شي؟ أنا ما أكلت شي، ما تركت شي بالصحن. إن شاء الله صحة وغنم. إن شاء الله على قلبك. يلا. لوين؟ الله يسترك عم، ما بدي تقل عليك أكثر من هيك. طيب وين رايح يعني؟ على القصر تبعك؟ بعدين بشو متقل علي؟ هلا بنشرب كاسة شاي بعدين بتمشي. أمرك معي. ساوينا كاسة شاي يا بنت. السلام عليكم ورحمة الله. يا الله يا كريم انت، يا الله يا حي يا قيوم يا ناصر المظلوم، دخيلك يا الله انصرني وتظهر الحقيقة. يا الله ترجعني لحارتي سالم غانم. يا الله دخيلك يا رب العالمين، ماشي بنورك انا يا رب. أمان، السلام عليكم. وعليكم السلام. في بتمك حكيات لنشوف شو في وراك. اي والله، ها شكري باعت لنوري على الفرن واحد اسمه ابو الليل، اجى على الفرن وحامل معه كيس وطلع فارا من الكعكين، وجا شكري وكان بده يقتله لياسين وقال انه بده ينزل اول دم في تار ابوه. علي الحرام، دم عيلته كله ما بيكفيني. لك طول بالك، طول بالك. حشمت له لياسين، دافعت عنه، وشكري اكل اللي فيه النصيب. ولو بتشوفه كيف راح، يا كباه يا تعسه. لك الله محيي البطن اللي حملك، عم تسمع؟ الله محيي البطن اللي حملك، قسما بذات الله وحياه مين اسمه على الماء جمال. اذا بيصير له شيء لياسين، دم عيله ابو الدهب كلياته ما بيكفيني. صغيري يا بضاي، اكل نصيبه ومش الحال. اسمع يعقوب، دير بالك منه لهذا شكري، ها هذا واحد غدار. لا تخاف علي، ما بدي ارجع عيد وافتق معك. الله يستر على عرضك. ياسين امانه برقبتك، بتدير بالك عليه منيح. من عيوني عم، بس بدي اسالك سؤال. كعدنه نوري زلمه تبع ثوره مو؟ نوري من طول عمره زقرتي وقبضاي وقلبه على البلد، وانا بعرفه من اول الناس اللي بيطلعوا مع السوار. ليش عم تسال؟ لانه اجى لعنده واحد اليوم على المضافي اسمه ابو حسين، وقال له انه الرجال في حلب بدهم سلاح
واللي طالب السلاح أبو بطرس. أبو بطرس؟ أي أبو بطرس. إيوة. ونوري رح بيدبر له سلاح. والله نوري مو عارفها من وين بده يدبر سلاح، بس قال إذا بده يبيع كل شي معه بده يدبر سلاح. لك والله أنك زقرتي وأبضاه يا نوري. شفت لك يعقوب؟ هاي الرجال اللي الشام بترفع راسها فيه. إيه والله نوري زلمة غير كل هالظلم، بس رغم كل شي عم يعملوا فيه شكري هو ساكت له بس منشان القربي. والله لعيونك يا نوري، الروح بترخص. أشو أبضاي؟ وين شاريد؟ لا لا ما في شي ما في شي، فوت نام مرتاح أنت. يلا أشوفها. يلا لكان تصبح على خير. أنت بخير. لما يجي يوم وشوفك يا خالتي على حب النبي ارضي علي، ودعي لي انه يبان الحق وارجع على حارتي معزز مكرر. شو هدول لك يا ست؟ ما بعرف.
كفاح. ولا حرف لا ولا حرف النوم فقط وجهك بنص راسك جايب اجلك عم تفهم شو عم بفهم عم بفهم معقول شكري وخالتي ياسين ما له علاقه بمشكلة كلياتها بتشيله من راسك النوم انا اجيتك على الدنيا لاثبت لك اني بقدر اصل لك وين ما كنت تكون وليكني بنص بيتك حتى لو رحت لاخر الدنيا بقدر اصل لك عم تفهم لا عم بفهم عم بفهم امرك امرك عبود امرك حاضر حاضر شوف بعينك انا عبود الشامي انت بتعرف منيح شو يعني عبود الشامي مو هيك بعرف ياسين بتشيله من مخك منوب لانه ما له علاقه ما له علاقه ما له علاقه شو هيك ما له علاقة منو بعطفة اسمعوا لا هلا بيطلع من هو مش كان بسمع صوتك قسما بذات الله لا أطرعك فشكي موتك بأرضك عم تفا لا تعرف لا تعرف لا تعرف لا تعرف لا لا تعرف لا انت وين كنت انت؟ انت شو مصحيك لهلا؟ صحيت، وين كنت انت؟ قلقت عليك؟ اتزرت، ما جاني نوم، رحت تمشيت على كتف النار. تمشيت في هالليل واخذ معك حصانين، حصان ايش بدك فيه؟ ايش بدي فيه؟ كان عطشان، اخذته وحصاني شربته من النار ورجعته. ايوه، ان شاء الله صحتين. على قلبها، مرونا يلا اتكي. بال ما تشرب من مية زمزم سلام عليكم أمان السلام عليكم وعليكم السلام لك ليش تعوقت علي؟ ليش تأخرت؟ يسعد رب نوري أمن السلاح وخلانا نوصله لأب بطرس وأب بطرس بده يوصله على حلب
هو عبد النهار؟ ايه سيدي. ليك ليك هذا السلوك تبعه. الله لا يرده. امشي عسكري يلا. بس لا الحمد لله الموسم منيح السنة. يا ألف الحمد لله. بس إن شاء الله يتركونا إياه لأنه صايرين عم ياكلوا الأخضر واليابس. أهلين يا بي. أهلين. وعدتكم اتقلتي يا عمو. لا يا عمو. إن شاء الله خير يا رب. فوتي شوي يلا يلا. تعي يا عمو تعي. يلا يلا. يا رب. أه. أه. أبوك أبوك. يا الله. طمني حكيم شو عايش؟ الحمد لله في نفس عايش بس ما مخبي عليك يجوز ما يعيش. دخيل الله حكيم قول غير الحكي. نحن رح نعمل اللي علينا والباقي على رب العالمين. قول ان شاء الله. ان شاء الله. طيب قل لي شو بجبلك؟ بدي ببور وما يسخن كتير. يلا فور. بسم الله الرحمن. ما يطلعنا رصاصة هيك زار الخطر. يلا يلا عنية الشفاء. بسم الله الرحمن الرحيم. هاي وقفنا النزيف لحمل الجرح. طمني يا حكيم بعيش؟ إن شاء الله بعيش. ما لنا غير ندعي له. باسمك يا رب. نحن عملنا اللي علينا والباقي على الله. وإذا إلى عمره الشاب بيعيش. إن شاء الله يا حكيم. إن شاء الله. معليش أسألك سؤال مختار. تفضل. شو بيقرب لك الشاب؟ ابن أختي. إن شاء الله معافى. الله يعافيك. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. طمني حكيم عبود شبو. والله ما بخبي عليك يا مختار حالة ابن أختك صعبة كتير بده يومين ليصحى وإذا ما صحي لا حول ولا قوة إلا بالله. شو يعني؟ يعني خلينا نصبر هاليومين بركي بصير خير. يعني عبود ابن أختي بده يموت؟ الأعمار بيد الله يا مختار. نحن ما إلنا غير نصلي وندعي له. وهلا عن إذنك. الله ما الله يعافيه يا رب. الله يعافيه. سلام. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. يا رب يا رب عافي عبود بجاه اسمك الكريم. يا الله يا رب عافي عبود بخطية شبابه. يا رب يا رب عبود ما إلو غيرك يا أرحم الراحمين.
الله يقومك بالسلامة يا عبود، الله يعافيك ويردك لديارك. قادر يا كريم يا رب. هذا هو اللي لازم تتشكر يا زبرتي مو أنا. شلون يعني؟ تفضل أعود لحكي لك شلون يعني. هذا الشاب اسمه عبود الشامي من حارة اللوز. ايه عرفته. مو هذا اللي قتل الزعيم أبو شكري؟ مستحيل مستحيل عبود يقتل زعيم حارته. واحد من المراجل ما بيقتل ابن بلده. أنا عبود حكالي قصته مع أهل حارته. أهل حارته ظلموه كتير يا زعيم. عبود زلمة زقرتي وبيعجبك، وعلى قد ما أهل حارته ظلموه على قد ما بيحبهم مشتاق يعيش بيناتهم. شو جابوا لعندك؟ ليش هيك متسوي؟ هذا زلمة يهرب من السجن وإجا تخبى بدمر بالحراش، وكل يوم كنا نسمع صوت قواص جاي من جنب النهر. ولما رحت لأعرف منين جاي هالطخطخة شفته علقان مع الفرنساوي، فتت بقلب النار وساعدته. وكيف تصاب؟ لهلأ ما بعرف، لأنه من وقت ما إجا لهون وهو هالحالي. والله يا زعيم عبود مستحيل يقتل. الله وكيلك كل يوم بيقتل عدد كبير من الفرنساوي وبلم سلاحه. وين بيروح بالسلاح اللي عم ياخده من الفرنساوي؟ ما بعرف. انت منين امنت لي كل هالسلاح؟ كنت قاعد سهران بالبيت واذا سلاح بينزل من على السطح لارض الديار. مين اللي زدته وكيف وشلون؟ والله يا زكرتي ما بعرف. بس انا متاكد انه اللي لحشه بيعرفني منيح وبيعرف انه مسنوقين على سلاح. وايش ردت زعيم؟ هذا الزلم من الرجال يلي بينرفع الراس فيهن. لسه لما تعرفه راح تحبه أكتر وأكتر. الله يقيمه بالسلامة جاه العطرة. الله العظيم. أبوه شو عم تقول؟ عبود الحمد لله رب العالمين. انت بيتي انا وديار. هدي انا رايح اجيب لك الحكيم فورا. الحمد لله على سلامتك أبو. الله يسلمك. الحمد لله على سلامتك عمي. الله يسلمك يا حكيم. تعرف يا مختار، أول ما شفت الجرح قلت مستحيل يعيش الشاب، لكن شوف الله خيب ظني. الحمد لله ورجع حيا يرزق. الحمد لله رب العالمين. الله يسلم يديك يا حكيم. إيه لازم تحمد الله ليل نهار. الحمد لله ألف مرة وألف كرة يا حكيم. ولازم تشكر خالك أبو دياب، كان قاعد فوق راسك يدعي لك ويقول يا رب يا رب تنجيه، ويستجاب الله لدعائه. والله على راسي يا خالي أبو دياب، الله يديمك ويكتر خيرك. والله ما بعرف شلون بدنا نكافي يا حكيم. يلا عمي بستاذن لنا. أهلين حكيم. الحمد لله على سلامتك عمي عبود. الله يسلمك. تفضل. لا
لا اليوم وشك منور ومشارق ما شاء الله. لا الحمد لله فضل رب العالمين وفضلك والله يا عمي ابو دياب صرنا مناح. عبود شو رايك تيجي تقعد عندي هون بالبيت؟ لانه مخباك صار معروف للفرنساوي. لا مختار لا، انا زلمي راسي مطلوب من الفرنساوي، ما بدي اعمل لك وجعه راس معي الله يخليك. لا يا عبود هي ما حبيتها منك ابدا. ها الله يخليك مختار لا تزعل مني، انا زلمي برقبتي في دين ولازم اوفيه، وقعدتي عند منك رح بتربط لي ايدي ما احسن اعمل شيء، فالله يخليك خليني على راحتي. مثل ما بدك، بس إلي عندك طلب. لعيونك والله لعيونك مختار، انت بتأمر امر الروح بترقص لك. بدي اياك كل يوم تجي تتغدى عندي بالبيت، واذا ما وافقت راح ازعل منك كثيره. هي هيني اعتبرها صارت. وهلا راح اخذك على مخبى ما بتعرف فيه القرود الزرق، مشان تتخبى فيه انت وهذا صاحبك اللي حكيت لي عنه. لك العمى يعقوب. شو في يا عبود؟ الله اكبر على النسوه يا مختار، خايف الفرنساوي يكون لاطيله ليعقوب. لا تعرف مختار والله بيكون باله مشغول علي الادنيه، هذا زمان كان شو اصلا. هدي يا عبود، هلا منروح على المخبى القديم ومندور عليه. لا لا مختار، بتعرف إذا ما انكمش هلا بيكون بحارة اللوز، أنا بالليل بطمن عليه، إن شاء الله ما يكون انكمش يا رب. حارة اللوز؟ شلون حارة اللوز والدنيا قايمة وقاعدة عليكم هنيك؟ هي سيرة طويلة مختار، بعدين بحكي لك إياها، يا عقوب ما دخله. عبود، حزير مين إجا لعندي وشافك وأنت مصاوب؟ مين إجا لعندك مختار؟ زقرتي. أنا زقرتي؟ زقرتي أبو بطرس. هلا هي كل اغراضك؟ ايه سيدي هي اغراضي. هات لشوف هات. يلا الله. ولك حاجتك بقى، شو عم تودع قصر يلدز؟ بتعرف مختار هالخشه لها فضل علي خيرات الله. شرف سيدي شرف. شرف. هذا شيء حلو يا عمي ابو دياب. هذا مخباك جديد عمي عبود، هون بالصفصاف بتبقى قريب من طريق بيروت، وهذا المخبى ما بيخطر على بال حدا ابدا. والله يا معزبك معي يا عمي ابو دياب. عذابك راحه عمي عبود، لا تنسى انا عازمك بكره لعندي على الغداء، عامل لك مجدره بتحبها ما؟ كل شيء منك يا محلا. لا تخاف عبود، انا بعرف انه بالك مشغول على صاحبك، بس بإذن الله ما صاير عليه أي شيء. إن شاء الله بإذن الله. طالع شو في معك مصاري ولا؟ لك منو أنت؟ قال لك طالع شو في معك مصاري، عم تفهم؟ يلا يلا يلا. يا باطي عامل حالك رجال، اخذني غدر ولك مو عارفان مع مين على الان ولا؟ ليش عم تضحك؟ ليش عم تضحك؟ يا حزيطه بسم الله الرحمن الرحيم، لا بتأذونا ولا من أذيكم. بسم الله الرحمن الرحيم، قل أعوذ برب الفلق، قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. يلا روح يلا روح روح. ولك وين بدي روح يا عقوب؟ شبه لك شبه كأنه طلع لك جني، ما بتلقى مزح منوب أنت يعني؟ لك بعد عني يا حزينة، أنا بسم الله الرحمن الرحيم، لك أنا من بني آدم مالي خالص يطلع لي جني. روح روح. لا حول ولا قوة. أنا لك عبود أنا شبه. لك يا سيد جني حل عني، بدك تجنني أنت؟ عبود الله يرحمه مات مشحر. لك يا عقوب أنا عبود بشحمه ولحمه، وشو صار لك؟
شوي؟ هلا انت عبود؟ امنتوا بالله على القصة؟ لك شبك جنيت يعني؟ انا عبود؟ من حق انت عبود؟ لك شو صفا؟ يسعد الله يا ربي، الحمد لله انك شفتك بخير يا ربي. شبك شو صار لك؟ شبك شو في؟ لك ما في مساوي قالوا انه قتلوك ونفذوا فيك حكم الاعدام، واهالي الحاره كلهم زعلانين عليك، حتى خالتك كانت عم تبكي دم عليك، وانا كمان كنت عم ابكي دم عليك يا رفيق. لعمة كل شيء صار بالحاره ابو دريا. وشكري اشتكى على ياسين وحبسوه، ونوري بده يطالعوا من الحبس ومو طالع بايده شيء، والمشحره خالتك ام ياسين، وإلها انت وخبر موتك، وإلها ياسين المسجون. يا مسكينة يا خالتي ياسين. مبروك القصر الجديد، إن شاء الله آية الرزق. أشو كم غرفة ها عم؟ أنا لازم أنزل على الحارة. أشو عم؟ وين صافي؟ لا ما في شي يا عم، ما في شي. حسبي الله ونعم الوكيل. تقبل الله خالتي. عبود شلونك خالتي؟ عبود
اي والله عبود يا عم ياسين عبود، ان نحاول يقتلوني بس رب العالمين نفذني. ايدك يا عبود. تأمر قلبي ان شاء الله، تأمر قلبي. الحمد لله، الحمد لله اني شفتك بخير. تأمرني تأمرني ان شاء الله. الله يرضى عليك، الله يرضى عليك. اشتقت لك، اشتقت لك، اشتقت لك مجدرم تحت ايديك يا الله وطني. دخيل اسمك يا رب، دخيل اسمك اللي خلاني اشوف عبود ورجعت لي اياه. اللي تقدرني وين عم تنام؟ شو عم تاكل؟ وين عم تعود؟ لا يكن لك فكره يا امي، انا منيح، انا منيح والحمد لله. انا بس جاي لعندي منك لحتى اقول لك اني راجع على الحاره، بس لحتى اقول لك باقي الحقيقه. تقبر قلبي ان شاء الله، اشتقت لك، تقبرني اشتقت لك. الحمد لله اني ضليت عايشه لحتى اشوفك. الله يطول لي بعمرك. اسمعي خالتي، انا لازم امشي، بس انا جاي لهون لعند منك لحتى اقول لك، اقسم لك بالله العظيم، مو انا اللي قتلت الزعيم ابو شكري. انا عم اقول لك الك يامو مشان ما يوم من الايام تقولي انك ما عرفتي تربي. انت الوحيده يامو من بين كل خلق الله بهمني تعرفي اني انا مظلوم. بعرف تقبرني، بعرف انك مظلوم. وانا كمان بدي اقول لك يامو انه كل يوم عم قتل بالفرنساوي وعم شلحن سلاحه وعم بحمي بلدي مثل ما ربيتيني. لا تخافي يامو، مو عبود الشامي اللي بتضيع فيه التربايه. خاطرك يامو. وين رايح؟ لازم امشي، بدك شيء؟ تقبرني بس قل لي وين قاعد لحتى اجي لعندك. يامو انت مرة مؤمنة، وش كان حلفوكي على المصحف الكريم وين مطرحه لعبوه راح تحكي. انا ما بدي اياكي تخبري. خاطرك يا عمو دعي. الله معك تقبرني، الله معك، الله يحرسك، الله ينصرك ويقويك.